Bonjour tout le monde. اليوم باش نتعرفوا على différence entre linear layout و relative layout pour éviter ce conflit. أما قبل كل شيء لازم نفهموا c'est quoi layout. En fait layout هي الفناتر اللي باش نحطوا فيها les éléments اللي حاجتنا بهم. معناها parent view بالنسبة لينا هو l'écran و child view هو l'élément اللي أنا باش نحطه. إما باش يكون image view, text view, bouton, edit text, etc. نتعداو توا linear layout. linear كما اسمه. معناها les éléments اللي في وسطه باش يكونوا على خط واحد اما vertical والا horizontal à l'aide d'un attribut اللي هو l'orientation. معناها لهنا linear layout هو اللي يحدد الاتجاه les éléments نتاعو. كيفاه تكتب الاتريبيو هذايا؟ دونك enjoy orientation اما تعطي لا valeur verticale ou bien horizontale. كان ما حطيتش الاتريبيو هذا في وسط linear layout كانك قلت له l'orientation elle est horizontale. Donc, خلينا نعمل un exemple pour comprendre c'est quoi linear layout. أول حاجة نعملوها باش هذا يردوها linear layout مش constraint layout. مانيش نختار l'orientation لهنا باش نخليها اللي هي كما قلنا par défaut باش ياخوها horizontal. On va créer un bouton. نعطي الويدث نتاعو par exemple 110 pixels. الهايت نتاعو par exemple 50 pixels. نعطيو ان تكست بطن باهي. تو موش ظاهر شنو هي لورينتاسيون نتاعك اما فيرتيكال والا اوريزونتال. اما تو باش نعاودو برشا مرات ونشوفوه شنو يعطينا شنو هي الريزولتا. دونك لهنا تراو كاين البوطون كل جاو بجنب بعضهم في ليني واحد. دونك غنبدلو الاسامي باش يظهروا 4 5 6 7 8. دونك كيما تشوفوا لهنا في الإيكران عنا نراو كاين 4 بوطون اما en réalité عنا 8 بوطون. دونك الاخرين ديما قاعد يزيد على جنب وحنا مش ظاهر لنا شيء. تو كان انا نحط لورينتاسيون نديفيني لورينتاسيون نتاعي نحطها فيرتيكال باش يجيو تحت بعضهم. تو الاكزامبل الثاني نحب 3 ليني كل ليني فيه 3 بوطون جوست ليني الاخرين باش نلقاو فيه زوج. دونك شنو نعملو نجي لهنا on va créer un autre linear layout. الويد نتاعو match parent معناها قد البارنت فيو نتاعو. هنا نختارو الهايت نتاعو راب كونتنت. اش معناها؟ معناها لهنا باش طولو ديبون قداش فما من اليمون في وسطو. دونك لهنا باش نحطو في وسطو 3 بوطون الاول والثاني والثالث باش نحطو في وسط اللينير لايوت هذا. لهنا ما حطيناش ني لورينتاسيون واحد في وحده جاي 3 بوطونات على ليني واحد اوريزونتالمون. دونك باش نعمل ان اوتر لينير لايوت كيف باش ياخو العرض نتاعو والهايت نتاعو ديبون لي زيليمون اللي في وسطو. دونك راب كونتينت نحط فيه 3 بوطون 1 2 et 3. علاش لهنا فما عندي 4 ليني؟ على خاطر لهنا لينير لايوت الكبير فيرتيكال في وسط لينير لايوت اللي ماخو هذاك هاو ان اوتر لينير لايوت اللي ماخو لي 3 بوطون اللي قاعدو وهذوما جايين في اللايوت الكبير. دونك نعطيهم ان اوتر لينير لايوت باغ اكزومبل راب كونتينت match parent et rep content ونحط في وسطو les 2 بوطون اللي قاعدو لي 7 و 8. دونك لهنا يتحصلنا على 3 ليني الزوز الاولانيين فيهم 3 بوطون والاخرين فيهم 2 بوطون. تو باش نتعداو الريلاتيف لايوت. قلنا اللي في اللينير لايوت هو اللي يحدد الاتجاه ولا المسار نتاع التشايلد نتاعو alors que في الريلاتيف لايوت كل تشايلد هو اللي يحدد البوزيشن نتاعو. كيفاش؟ ناخدو ان اكزامبل عندنا ان سول تشايلد فيو في وسط البارنت فيو باش نعطيه ان اتريبيو اللي هو layout center horizontal avec la valeur true. ce child view باش يولي centré horizontalement في وسط البارنت فيو et avec la valeur false باش يرجع للبوزيشن نتاعو في وسط البارنت فيو. un autre exemple ce child view باش نعطيه un autre attribut اللي هو layout center vertical avec la valeur true باش يولي centré verticalement في الليني هكا
et avec la valeur false باش يرجع للبوزيشن نتاعو. Un autre attribut باش نعطيه le child view اللي هو layout center in parent avec la valeur true باش يولي في الوسط centré horizontalement et verticalement et avec la valeur false باش يرجع للبوزيشن نتاعو في وسط parent view. باش ندخلوا اكثر في الديتاي باش ناخذوا ce child view un exemple اللي هو center in parent égale true. باش نعطيه un autre attribut اللي هو layout align parent top avec la valeur true. ce child view باش يولي في وسط parent view من فوق بالكل et avec la valeur false باش يرجع للبوزيشن نتاعو في وسط parent view. un autre exemple باش نزيدو ce child view باش نعطيه un autre attribut اللي هو align parent bottom avec la valeur true باش يولي في وسط parent view من اللوطة بالكل et avec la valeur false باش يرجع للبوزيشن نتاعو في وسط parent view. un autre attribut باش نعطيهولو اللي هو align parent left avec la valeur true. ce child view باش يولي على اليسار نتاع parent view et avec la valeur false كالعادة باش يرجع للبوزيشن نتاعو. et le dernier attribut اللي باش نعطيهولو اللي هو align parent right avec la valeur true. ce child view باش يولي على اليمين نتاع parent view et avec la valeur false كالعادة يرجع للبوزيشن نتاعو في وسط parent view. من قبل قاعدين نخدموا لكا اللي عنا ان سول child view ملي كيبدا عنا بلوس كان child view شنو غنعمل كيف child view باش يبوزيسيوني روحو في parent view. alors ناخذ اكزامبل عندي دو child view نحب نحطهم center in parent دونك باش يجيو confondus اللوطاني كان عندهم لو ميم سايز مش باش نتحكم فيه ما عندي عليه حتى اكسي دونك كيف باش نفرق ما بيناتهم. ناخذ اكزامبل عندك زوج كراهو بولو سي لا ميم سيري جوست اللي تفرق ما بيناتهم هي الكولور نتاعهم من برا دونك واحده بيضاء واحده زرقاء. لهنا مش نفرقوا child view بالكولور مي باغ ليدونتيفيون لهنا اسمه لايدي. دونك نعطي لكل child view نعطيه ان ايدي باغ اكزامبل واحد نعطيه child 1 والاخر نعطيه لايدي child 2. توا باش نلعبوا على child 2 باش نبوزيسيونيوه بالنسبه لchild 1 فما 4 كا. بروميير كا نحبوا فوق child view الاولاني نعطيه ان اتريبيو اللي هو layout above نعطيه لايدي نتاع child 1 دونك يجي فوق. لو كا الثاني نحبوا تحت child 1 دونك نعطيه ان اتريبيو اللي هو layout below نعطيه لايدي نتاع child 1 باش يجي تحته. لو troisième cas نحبوا على اليسار نتاع child view دونك نعطيه l'attribut layout to left of avec l'id نتاع child 1. et finalement le dernier cas نحبوا على اليمين نتاع child 1 donc نعطيه l'attribut layout to right of avec l'id de child 1. et finalement merci pour votre attention. si vous avez des questions n'hésitez pas.